السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم قناة وصفات لذيذة مع إيمان. اليوم إن شاء الله جبت لكم طبق سريع، خاصة هذا يوالم النساء العاملات اللي تروح وهي المرأة حايرة واش تطيب واش دير العشاء، حاجة سريعة جدا وبنينة grave بزاف راح تعجبكم، اللي هو غراتان البطاطا بطريقة سريعة جدا وبنينة راح تفرحكم وتفرح عائلتكم. نفوتوا على بركة الله واش رايحين نحتاجو في الكراتان تاعنا لنهار اليوم. قبل ما نبدا نحط البطاطا نتاعي نبدا نقطع فيها، نحط الساعة الزيت يسخن ونقطع البطاطا تاعي الى شرائح كما راكم تشوفون، نديروا لها شوية الملح نحطوها مباشرة، نلقاو الزيت تاعنا سخنت ونحطوها تتقلع. في حين البطاطا تاعنا راهي وجدات، نروحوا نجيبوا الكريمة السائلة نحطوا طبقه في البلاطو تاعنا. لهنا ما تدوخي ما تكسري راسك ما تخدمي sauce béchamel ما والو، نختصروا الوقت. نحطوا الكريمة السائلة هذه الخاصة بالطبخ باش ما يجيش الطبق تاعنا ناشف. نحط الطبقة نتاع البطاطا ثاني، سدوا هاد من الفتحات كامل، نحطوا طبقه مليحة. لهنا جبت ال thon نتاع الزيت ثاني باش ما تضلوا طيبوا في سكالوب ما ديروا viande hachée ما والو، خلطوا الزيت تاعكم هذا ما ترموهش نتاع ال thon، خلطوه مليح كما درت انا باش من بعد هذاك الزيت يطلق لنا في الطبق نتاعنا في الكاع تاعنا يعطينا بنه على بنه. ونحطوا طبقه مليحة من ال thon لهنايا. في حين البصله كما راكم تشوفوا قطعتها شرائح، البصله راهي تتماشى بزاف بنتها مع بنه ال thon. ال thon تاعي ديتو هنايا لهنا بنة يعني ذوق الطماطم بالصوص تاع الطماطم. قلت لكم زيد نحط طبقه تاع البصل كما راكم تشوفوا راح يعطيها بنه على بنه، واحد النكهة تجي فيها ما شاء الله. نزيد نكمل ندير طبقه مليحة نتاع البطاطا، وكما هكا الطبق تاعنا يعود وجد معنا. نحط طبقه من ال fromage cheddar، بزاف بنات بعثوا لي قالوا لي الجبن هذا تاع الشيدار راه من بعد كاين بعض الاحيان كي نحطوه يتحمر هو يشيح ويبس. انا نقول لك ديري تحط الجبن شيدار تاعك حطي فوق الطبقة من الكريمة السائلة اللي رايحة تعطيه واحد البنه، وفي نفس الوقت ما يتقرمشش وما يتحرقش معاكم، لانه انواع تاع الاجبان هذه راهي انواع تختلف، يعني خاصة الشيدار من نوع الى اخر. وفي الحين نحطوه في الفرن يتحمر من الفوق ومن التحت، ونديروا عليه رشه المعدنوس. وكما راكم تشوفوا الطبق تاعنا وجد معنا، يعني ما شاء الله غير في دوره خفيفة كما هكا ويعود له العشاء تاعنا عفوا وجد معنا. ونتمنى ان شاء الله الوصفة راهي عجبتكم. الا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم مع صحاباتكم، وما تنساوش تخلوا لي الاشتراك وتعليقاتكم الجميلة. وايمان دوكا تقول لكم اتلاو لي فرواحكم وبالصحه والراحة والى اللقاء.